تخيل معايا ان ولدك مرمي قدام السبيطار وما عندوش الحل، شنو غتقدر دير في هذه اللحظة هذه؟ اذا الا حسبتي بحال ولدك، دخل اخويا و partager معنا هذا ال live. بغيناكم تطلعوا هذا المباشر لانها حاله مستعجله، و partager قبل الموت، partager قبل الامانة. عندكم هذا الوليد هذا، بغينا هذه الليلة مسكين يتعتق هذا الولد هذا حاليا. هذا الولد هذا غنعاود لكم ال situation ونعاود لكم الحالة ديالو. اذا هنا قبل ما نبداو هذا الموضوع اخوتي، partager. هذا حشومه انني نجي نلقى هذا الولد مليوح هنايا. l'ambulance فينا اللي جيباه من النواحي ديال الجديده، ها مول l'ambulance هو معانا، باقي تا هو ملوح معاه في هذا الليل هذا. بغينا خوتي ما نخرجوش من هذا ال live تلقاو هذا الحل. راه رقم الهاتف ديال السيدة راه كاين تما. بغينا من هذا المباشر نلقاو الحل لهذا الولد. اي واحد يقدر يفيدنا، شي مسؤول يتدخل، اي واحد، ما عندناش مشكل. المهم هو ما نخرجوش من هذا المباشر تلقاو هذا الحل. وهذا الشيء كامل بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل ال partage.